في ال phase هذيا ما يهمش معناها تلعب à l'intérieur ولا l'extérieur، فايدة تجيب الثلاثة نقاط نتاعك يفيدوك في ال classement، ومعناها تمشي لل phase الاخرى الاول ان شاء الله. ماتش صعبناه على رواحنا، جانا des occasions كنا نجمو نماركيو، كان ينجم يكون الماتش فارق كبير. الحمد لله يا ربي، وان شاء الله جاي خير. نمشي حمدي، ال Club Africain قاعد يربح، classé توا تقريبا الاول، في انتظار مباراة المستير، في انتظار زاد مباراة الشابة نهار. حاجة باهيه، قاعدين نربحوا بال points تاعنا. جينا des matchs صعاب، جايتنا المستير، ماشيين الباجة، جايتنا l'Étoile. ان شاء الله بقدرة ربي نطروا le maximum من ال points، وان شاء الله جاي خير. كلمة الجمهور، جمهور ال Club Africain اللي كانوا متغشين شوية على ال Club Africain وعلى ال manière نتاع الربح نتاع ال Club Africain. نوعد الجمهور نتاعنا بقدرة ربي باش يراو حاجة باهية وخدمة تجيب، وان شاء الله بقدرة ربي جاي خير. ميرسي. راضي على الوقت اللي تاخذ فيه، وقت اللعب اللي تاخذ فيه السنة؟ انا والله الحاجة دي انا اول حاجة دي حاضر، معناها نتريني régulièrement، نستنى فرصتي خويا، وقت نهبط بقدرة ربي يكون اصحابي باش نعاونهم. ان شاء الله ربي معايا، نخدم على روحي. ان شاء الله.